لالاتي مولاتي. عرفتي شنو غنوريكم؟ واحد الموديل راه déjà فيت بارطاجيتو لدرجة انه طار عندي من المحل. اول حاجة هادي باقي فيها قياس واحد هو اللي في ايديا، اللي هي 41 وحده. وهاد الصنداله باش تعرفات عندي في المحل، الناس اللي عندهم الشوكة القدميه واللي عندهم ال pied plat واللي كيضروهم الرجيلات ديالهم، خداوهم، سمعت فيهم رحمه الوالدين، اللهم لك الحمد. البيضة اولا الباج بقات فيها وحيده في 36، اللي رجعت هي le noir. الناس اللي كانوا موصين على ال noir ديالها، هي nouvel arrivage، donc le noir طاح الخير وطاح الرباح. والجديد والاحلى هو هذا الفنون هذا. شوفي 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 ليا على ال cuir كيفاش مخدوم. شوفي، عرفتي شنو هي؟ ولا غلطه، راه ولا غلطه، ما كاينش غلط واحد، ما كاينش. هاد التقيبه هادي، الناس اللي غيسولوا عليها، هذا ال gabarit، القالب هذا ماشي défaut، هذا القالب، ال forme شرحتها في الفيديو اللي سبق. donc شوفي، ما يمكنش يا هاد المراة يا لالتي مولاتي يا الزاز اللوز. شوفي ليا ما شاء الله، شوفي شوفي الصني ديالها كيفاش دايرة وشوفي الفن. انا صراحة لا ما عندي لا شوكه قدميه لا حتى شي حاجه، وما نكذبش عليكم ارتاحيت والله ما شاء الله. عرفتي الناس اللي عندهم شوكه القدميه فاش لبسوها حدانا، والله القسم الا سمعنا الرضا. عرفتي كتقول لك والله هي ترطبه، بالخصوص الناس اللي كيلبسوا 42 و 41 ما لقاوش قياساتهم، كتقول لك يا ريت غزلانه دخلي لنا ال forme، دخلي. وما كرهتش، الله ما كرهت، انا كرهت ندخل لكم فيها les tailles 41، راه على حسب القالب الحبيبة ديالي. شوفي شوفي كيفاش دايرة هاد اللوين، هو فنيون حمقني اصلا. دايرة ليه الزويف ديالو، قولوا لي واش نطمع فيه ولا ما نطمعش؟ واش ندي ولا ما نديش؟ راه بحالي بحالكم، نتوما كتلبسوا بالشهوة وانا كنلبس بالشهوه. شوفوا ليا، شوفوا الفن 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 ما شاء الله.